طبعا بعد النجاح الساحق بتاع الحلقه السابقه واللي اثارت طبعا ردود افعال جماهيريه ساحقه وشفنا كميه الهستيريا اللي حصلت، اضطررت طبعا ان انا التزم بهذا الوعد الساذج اللي وعدتكم بيه، الا وهو استكمال سلسله حلقات حل مشاكل مصر. ومع انه خساره فيكم طبعا، ولا حد لا بيعمل لا سبسكرايب ولا فولو ولا بتعملوا شير ولا اي خرا، بس يعني نعمل ايه بقى؟ يعني للاسف بحبكم يا. المهم زكاة عن صحتي وعن عربيتي، هقول لكم النهارده كيف نحل مشكلة التعليم. مشكلتنا مع التعليم في مصر مش في ان احنا عندنا تعليم سيء، ولكن المشكله الحقيقيه هي في ان احنا عندنا تعليم. ولو ما فيش اصلا تعليم في مصر ما كناش هنتكلم عن مشاكل التعليم، وبالتالي ما كناش هنتكلم عن التعليم، وبالتالي ما كناش هنحس انه في مشكله ونعيش في سعاده. بقى التعليم عندنا بقى عامل زي يكون عندك كلب عيان في الشقه بقاله 60 سنه بيحتضر، وانت عارف ان هو بيحتضر بس انت مضطر تتحمله علشان خاطر نعمل نفسنا بنحبه وكده، والنوستالجيا واللي هي اللي بقي. هو اصل المشكله اصلا من البدايه هو نفس المشكله، تقليد اعمى للغرب وسذاجه. فرنسا عندها مدارس نعمل مدارس، فرنسا عندها مستشفيات نعمل مستشفيات، فرنسا عندها عيش فينو، شارع فيصل كله يقلب افران. هل في حد سال نفسه اذا كنا احنا محتاجين هذا الكلام ولا احنا بنعمله خلاص عشان غيرنا بيعمله؟ حد يرد عليا. طيب انا لو عايز اعرف اذا كنت محتاج شيء او مش محتاجه اعمل ايه؟ اشيل هذا الشيء من حياتي واشوف هل حياتي هتتاثر ولا لا. يعني اي حد من اللي بيسمعني دلوقتي بقى، يعني حضرتك مثلا امتى اخر مره مارست فيها الجن؟ حضرتك امتى اخر مره وصلت فيها للكورنمجاز؟ التسعينات مثلا، ومع ذلك عايشين اهوت عادي وتمام وزي الفل. يعني في شويه رعشه في الاطراف، امراض نفسيه، تشوهات، في بارانويا وعنف مكبوت، شويه اعراض جانبيه، بس اجمالا تمام. يبقى اذا الجنس ده شيء احنا مش محتاجينه لان احنا عايشين من غيره عادي. نفس الكلام مع التعليم، مئات السنين بنشتكي من مشكله التعليم. حصل حاجه؟ الدنيا مضطرد خرا مثلا علينا ولا في اي حاجه؟ بنعمل ثورات، في انقلابات، في عاشوره، في شم نسيم، بنجيب عربيات كيا سيراتو، بنجيب شقق، بنجيب نظارات فريمليس، بنجيب شعرنا على جنب، بنصيف، بنتجوز، نطلق، بنخلف، بنتروماتايز عيالنا، بنحج، بنعمل كل حاجه اهو. مش متاثرين خالص بمشكله التعليم دي. فليه احنا محبوسين ذهنيا في هذه المشكله ومتصورين ان احنا عندنا مشكله، مع ان ممكن يكون اصلا ما عندناش مشكله واحنا فاكرين ان احنا عندنا مشكله من غير ما يكون عندنا مشكله؟ لا، هو في الحقيقه احنا عندنا مشكله، ده حقيقي. والمشكله هي مش في جوده التعليم من عدمه، المشكله هي في فلسفه التعليم اصلا ومنطق التعلم. لماذا انا اصلا بتعلم؟ انا دلوقتي دوله عندي هدف اساسي، الا وهو السيطره على شويه البقر اللي اسمهم المواطنين دول، والتحكم في حياتهم بالشكل اللي يحقق الاستقرار من وجهه نظري اللي هي صح طبعا زي ما احنا عارفين، لان انا بتكلم كاخ كبير وكلامي غير ملزم. فانا عايز احقق هذا الهدف، وعشان احقق هذا الهدف لابد انه يكون عندي شعب عنده الحد الادنى من المعرفه والمعلومات. ده اذا كان اصلا عنده اي معرفه او معلومات، يفضل ما يكونش عنده. ليه اخده وادخله مدارس؟ انا كده بعمل بارادوكس عكس اللي انا عايز اوصل له. اي جحش من دول يقرا لك كتابين ولا يشوف لك فيلمين ولا بتاع، يقوم شامط الكوفيه ونزل لك على وسط البلد ويسقط حلم النمنم، ونقعد احنا بقى نلم بعد كده، نقعد نخطط في طرق معقده وملتويه عشان نرجع تاني البقر جوه الزريبه، وبنزين وكهرباء واخوان وارهاب ليه يا جماعه بس الدوشه دي كلها؟ حبس كتاب، رقابه على افلام، وقفل مسارح، وقفل مساحات فنيه، ومنع ومصادره، ليه كل ده مع ان احنا ممكن نقفل الحنفيه نفسها من فوق ونخلص من الموضوع ده خالص؟ حل التعليم هو في حل او فك التعليم. سرح لي الملايين المرايل ديت، ماشي، اطلق في الغيطان وفي في البراري، خليهم يقلعوا ولا يزرعوا ولا يفلحوا، عبي في مصانع ومشاغل وورش، اعمل رضاوي، اثبتها، اعمل اعمال يدويه، استفيد من الطاقه العامله دي. ملايين الاطفال اللي عماله تجري وتفرهد وتزنهر كل يوم في المدارس، استفيد منهم واعمل بيهم مشاريع قوميه كبيره مفيده او غير مفيده. وفر كهرباء، ووفر تشغيل، ووفر صيانه، ووفر خشب ودكك ومسامير وفنيك. انت عارف المدارس دي بتتسيح بفنيك بكام مليون جنيه كل يوم. خد المباني دي اعملها مصانع، اعملها اقسام شرطه، اعملها يا عم بطاريات قنارب. محتاجين اداره ثوريه تعمل انتفاضه ضد التعليم، محتاجين ونقدر ونستطيع، لان دلوقتي الشعب خلاص في جيبنا يا جماعه، ممكن نعمل بيه اي حاجه. الشعب المصري دلوقتي اصبح مثل حته مارشميلو، تبله يجيب معاك على طول، تنشفه يجيب معاك، تبططه يجيب معاك. الشعب المصري دلوقتي ممكن تعمل بيه عمل فني عادي، يعني ممكن تجيب المصريين كلهم وتوقفهم كده، كل المصريين كل واحد يمسك ودن زميله ويوقفوا على في شكل دايره، هيقف وهيعملوا اللي انت عايزه. تقدر تعمل اي حاجه مهما كانت ثوريه ومهما كانت غريبه ومهما كانت صادمه، وهي في الحقيقه لا هي ثوريه ولا غريبه ولا صادمه. احنا عايزين نبني بلدنا وعايزين نبني بلدنا بالطريقه اللي تناسبنا. مين اللي اخترع التعليم ده عشان نسمع كلامه ولا نمشي وراه؟ ولا هو كده اي تقليد وخلاص؟
انت دلوقتي هذا الطفل لما انت بتاخده بتدخله مدرسه، وبعدين اجلا ام عاجلا هو بيكتشف مستوى الزجاجه، مستوى الزجاجه، مستوى زجاجه، مستوى الخرا اللي بيتقدم له في هذه المناهج، وبيعرف على طول ان الكلام ده كلام فارغ وبيعزف عنه. هو مش بيعزف، ما هو بيعزف عنه. بيروح بقى ايه؟ طبعا بيقرا حاجه من اتنين، يا اما كارل زفت ماركس يا اما سيد زفت قطب. ونقعد احنا بقى نجري وراهم ونلمهم بالكاس من قهوه الحريه لمسجد الاستقامه، ومن مسجد الاستقامه لقهوه الحريه. طب وبعدين يا جماعه البنزين دوت على مين طيب؟ الطفل ده لو اصلا من البدايه ما بيعرفش يقرا ويكتب، هيكون الكتب ديت بالنسبه له يعني اجسام غريبه زيها كده، زي الالغام وزي الاطباق الطايره. هو لوحده اصلا هيبتعد عنه. هو اصلا الافكار هتبقى بالنسبه له اشياء مربكه، والكلام نفسه والنقاش والحوارات والحاجات اللي زي دي هيبقى بالنسبه له مصدر للانزعاج وحاجه بتجيب صداع كده زي الانجليزي. برضه سبحان الله، شوف الواحد يعني كل ما يتعمق في تاريخ اجدادنا العظيم بيكتشف قد ايه الناس دي كانت عباقره. سبحان الله، ربنا يرحمهم الف رحمه ونور، مع انهم كانوا كفر اولاد بس يعني برضه الرحمه تموت على الكافر والميت وابن الحرام. كانوا طريقتهم في التعامل مع هذه المشكله طريقه في منتهى الذكاء. اللغه الهيروغليفيه، اللغه المصريه القديمه يعني كانت لغه الكهنه والملوك فقط. هم دول اللي محتاجين يتكلموا مع بعضهم، دول يفهموا ويعرفوا ويشوفوا ايه الدنيا ماشيه ازاي ويتواصلوا. بقيه الشعب طبعا في الشوارع من كل التاني. انا هجيبك ازاي هيشيلك طوبه واقول لك اطلع ابني لي مصطبه تدفن فيها وانت عايز تطلع لي بروجرامر؟ هو في بروجرامر بيشيل طوب؟ واحنا زي ما اتكلمنا قبل كده، احنا موقفنا من الدول وموقفنا من العالم تمام و100 100، محدش يقدر يضغط علينا، محدش يقدر يمسك لنا يقول لنا تلت التلاته كام، خاصه دلوقتي يعني مع اداره الرئيس فخامه الرئيس ترامب اللي تعيب بنته في البيت الابيض. طول ما احنا ملتزمين بواجباتنا في الحرب على الارهاب وواجباتنا في مسانده امريكا واوروبا في منطقه الشرق الاوسط، فاحنا نقدر نعمل اللي احنا عايزينه والدنيا مفتوحه. احنا بس اللي مش عارفين نستغل الفرص. على المستوى الداخلي يجي بقى واحد بقى كده ايه فلوطه، ده بقى جميل بقى، ده جميل اللي هو بقى يقول لك طب ما انت لما تلغي التعليم قال لا طب مين اللي هيعالج ومين اللي هيبني المستشفيات ومين اللي هيعمل ده؟ بقى ترد عليه ازاي؟ على حسب الموقف الذي بتقال فيه هذه العباره كلها. وهو عايزين مناقشه مثلا بتحصل في جو اسري جميل وفي وجود العائله وكده اهوت وبعد الغداء وقاعدين بنمصمص في البسبوسه، تقول له عيب يا استاذ ضياء لما واحد متعلم زيك يقول الكلام ده. تاخد نفس من السيجاره بقى كده وتستريح وتتفرج عليه وهو ايه بيستوي. اما لو كانت المناقشه بتدور مثلا في على قهوه كافيه وسط اي تجمع من التجمعات الذكوريه الجميله، فانت كفايه بس من الشخص اللي قال لك كده ترد عليه تقول له كده. نكون وصلنا لنهايه هذه الحلقه الجميله، وبشكركم طبعا، وبالرغم من ان انتوا برضه ما بتعملوش سبسكرايب وما بتعملوش فولو وما بتعملوش شير، ولكن بالرغم من ذلك ليكم كل التحيه والتقدير. وان شاء الله لو جالي مزاج او لو يعني ربنا اراد نلتقي في الحلقه القادمه في الاسبوع القادم ومشكله جديده من مشاكلنا الجميله، والى اللقاء.